أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه، ومن ضل فإنما يضل عليها، ولا تزر وازرة وزر أخرى، وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا مترفيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا. وكم أهلكنا من القرون من بعد نوح، وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا. من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا. ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. قال الإمام البغوي رحمه الله تعالى: قوله تعالى: من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه لها ثوابه، ومن ضل فإنما يضل عليها لأن عليها عقابه، ولا تزر وازرة وزر أخرى، أي لا تحمل حاملة حمل أخرى من الآثام، أي لا يؤخذ أحد بذنب أحد، وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا، إقامة للحجة وقطع للعذر. وفيه دليل على أن ما وجب وبالسمع لا بالعقل. وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا مترفيها، قرأ مجاهد: أمرنا بالتشديد أي سلطنا شرارها فعصوا. وقرأ الحسن وقتادة ويعقوب: آمرنا بالمد أي أكثرنا. وقرأ الباقون مقصورا مخففا أي أمرناهم بالطاعة فعصوا. ويحتمل أن يكون معناه جعلناهم أمراء، ويحتمل أن تكون بمعنى أكثرنا، يقال أمرهم الله أي كثرهم الله. وفي الحديث: خير المال مهرة مأمورة. ايش؟ قلت قد يحتمل كله صحيح. نعم. وفي الحديث: خير المال مهرة مأمورة أي كثيرة النسل. ويقال منه أمر القوم، منه أمر القوم يأمرون أمرا إذا كثروا، وليس من الأمر بمعنى الفعل. أمر القوم، منه أمر القوم يأمرون أمرا إذا كثروا، وليس من الأمر بمعنى الفعل، فإن الله لا يأمر بالفحشاء. واختار أبو عبيدة قراءة العامة، وقال: لأن المعاني الثلاثة تجتمع فيها، يعني الأمر والإمارة والكثرة، مترفيها منعميها وأغنياءها، ففسقوا فيها فحق عليها القول وجب عليها العذاب، فدمرناها تدميرا أي خربناها وأهلكنا من فيها. أخبرنا عبد الواحد المليحي أخبرنا أحمد بن عبد الله النعيمي حدثنا محمد بن يوسف حدثنا محمد بن إسماعيل حدثنا يحيى بن بكر حدثنا الليث بن عبد بكر حدثنا الليث عن عقيل عن ابن شهاب عن عروة بن الزبير أن زينب بنت أبي سلمة حدثته عن أم حبيبة بنت أبي سفيان عن زينب بنت جحش أن النبي صلى الله عليه وسلم دخل عليها فزعا وهو يقول: لا إله إلا الله، ويل للعرب من شر قد اقترب، فتح اليوم من ردم يأجوج ومأجوج مثل هذه، وحلق بأصبعه الإبهام والتي تليها. قالت زينب: فقلت: يا رسول الله،
أنهلك وفينا الصالحون؟ قال نعم إذا كثر الخبث. قوله كم أهلكنا من القرون أي المكذبة من بعد نوح يخوف كفار مكة، وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا. قال عبد الله بن أبي أوفى القرن 120 سنة، فبعث رسول الله صلى الله عليه وسلم في أول قرن، وكان في آخره يزيد بن معاوية. وقيل 100 سنة. وروي عن محمد بن القاسم عن عبد الله بن بسر المازني أن رسول الله صلى الله عليه وسلم وضع يده على رأسه وقال سيعيش هذا الغلام قرنا. قال محمد بن القاسم فما زلنا نعد له حتى تم له 100 سنة ثم مات. قال الكلبي 80 سنة وقيل 40 سنة. قال الكلبي 80 سنة وقيل 40 سنة. من كان يريد العاجلة يعني الدنيا أي الدار العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء من البسط والتقتير لمن نريد أن نفعل به ذلك أو إهلاكه، ثم جعلنا له في الآخرة جهنم يصلاها يدخل نارها مذموما مدحورا مطرودا مبعدا. ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها عمل عملها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا مقبولا. كلا نمد هؤلاء. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يقول الله عز وجل من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. هذه الآية الكريمة اشتملت على أحكام عظيمة وحكم بليغة، وكل حكم منها وكل حكمة دالان على صفة من صفات الكمال والجمال لربنا عظيم الجلال. فقوله عز وجل في مستهل هذه الآية الكريمة من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها، في ذلك الحكم العظيم الدال على غنى ربنا المطلق عن عباده، كما جاء في الحديث القدسي العظيم الذي كان يجله السلف الصالح رضي الله عنهم ويعظمونه، حتى لقد ورد أن أبا إدريس الخولاني رحمه الله ورضي عنه وهو من رواة هذا الحديث القدسي ذكر عنه أنه إذا حدث به جثى على ركبتيه تعظيما له. فقد روى مسلم عن سعيد بن عبد العزيز عن ربيعة بن يزيد عن أبي إدريس الخولاني عن أبي ذر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم فيما يرويه عن ربه أنه قال يا عبادي إني حرمت الظلم على نفسي وجعلته بينكم محرما فلا تظالموا. يا عبادي كلكم ضال إلا من هديته فاستهدوني أهدكم. يا عبادي كلكم جائع إلا من أطعمته فاستطعموني أطعمكم. يا عبادي كلكم عار إلا من كسوته فاستكسوني أكسكم. يا عبادي إنكم تخطئون بالليل والنهار وأنا أغفر الذنوب جميعا فاستغفروني أغفر لكم. يا عبادي إنكم لن تبلغوا ضري فتضروني ولن تبلغوا نفعي فتنفعوني. يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم كانوا على أتقى قلب رجل واحد منكم ما زاد ذلك في ملكي شيئا. يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم كانوا على أفجر قلب رجل منكم ما نقص ذلك من ملكي شيئا. يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم كانوا في صعيد واحد فسألوني فأعطيت كل إنسان مسألته
ما نقص ذلك مما عندي إلا كما ينقص المخيط إذا أدخل البحر. يا عبادي إنما هي أعمالكم أحصيها لكم ثم أوفيكم إياها، فمن وجد خيرا فليحمد الله، ومن وجد غير ذلك فلا يلومن إلا نفسه. فقوله في هذا الحديث القدسي: يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم كانوا على أتقى قلب رجل واحد منكم ما زاد ذلك في ملكي شيئا. يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم كانوا على أفجر قلب رجل واحد منكم ما نقص ذلك من ملكي شيئا، يدل دلالة ظاهرة بينة على غنى ربنا سبحانه، على غنى ربنا المطلق عن عباده، عن عبادة عباده، وأن من عمل صالحا واهتدى فلنفسه، ومن وقع في الغواية والضلالة فإنما يضر نفسه ولا يضر الله شيئا. وقد تكاثرت الآيات في هذا المعنى الجليل والحكم المتين، فقال تعالى: قد جاءكم من الله بصائر من ربكم فمن اهتدى فمن أبصر فلنفسه ومن عمي فعليها وما أنا عليكم بحفيظ. وقال تعالى: إنا أنزلنا عليك الكتاب للناس بالحق فمن اهتدى فلنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها وما أنت عليهم بوكيل. وقوله: من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها وما ربك بظلام للعبيد. وقوله: من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها ثم إلى ربكم ترجعون. وقوله سبحانه: من كفر فعليه كفره ومن عمل صالحا فلأنفسهم يمهدون. فإذا استقرت هذه الحقيقة في قلب العبد أورثته الحرص على نفع نفسه بالعمل الصالح، كما تورثه البعد عن سيء العمل، لأن ضرر ذلك واقع على نفسه. فيا لله كم في كتاب الله العظيم من الآيات والحكم والهداية للتي هي أقوم، كما مر معنا في آية سابقة: إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. الحكم الثاني من الأحكام التي دلت عليها هذه الآية، التي دلت عليه هذه الآية الكريمة، قوله جل وعلا: ولا تزر وازرة وزر أخرى. فلا يؤاخذ العبد بذنب غيره مهما قرب، كما قال تعالى في آية أخرى: ولا تزر وازرة وزر أخرى وإن تدع مثقلة إلى حملها لا يحمل منه شيء ولو كان ذا قربى إنما تنذر الذين يخشون ربهم بالغيب وأقاموا الصلاة ومن تزكى فإنما يتزكى لنفسه وإلى الله المصير. وقال تعالى: إن تكفروا فإن الله غني عنكم ولا يرضى لعباده الكفر وإن تشكروا يرضه لكم ولا تزر وازرة وزر أخرى ثم إلى ربكم مرجعكم فينبئكم بما كنتم تعملون إنه عليم بذات الصدور. وقال جل وعلا: قل أغير الله أبغيكم ربا وهو رب كل شيء ولا تكسب كل نفس إلا عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى ثم إلى ربكم مرجعكم فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون. بل إن الله جل في علاه قد أثبت هذا الحكم في الصحف الأولى، كما قال تعالى: أم لم ينبأ بما في صحف موسى وإبراهيم الذي وفى ألا تزر وازرة وزر أخرى. ففي هذا الحكم الذي أثبته ربنا سبحانه وتعالى، حتى لقد أخبر أنه من أحكام الكتب السابقة لهذا الكتاب العزيز، فيه كمال عدل الله عز وجل، فلا يؤاخذ أحد بجريرة غيره، فلا يؤاخذ أحدا بجريرة غيره،
وما جاء من أحاديث وأحكام قد يرى الناظر فيها لأول الأمر أنها تخالف هذا المحكم من أمر الله، كتعذيب الميت ببكاء أهله عليه أو تحميل العاقلة دية الخطأ، فإن للراسخين أو نحو ذلك من الأحكام، فإن للراسخين من أهل العلم وأهل النظر الجمع بين الآيات والأحاديث لهم فيها تخريجات وتوضيحات رصينة دقيقة الكلام عليها يطول، ومن أراد أن يقف عليها فليرجع إليها في مظانها وعند أهلها الموثوقين الذين أنار الله بصائرهم بالعلم فكانوا أحق بها وأهلها. الحكم الثالث من الأحكام التي دلت عليه هذه الآية الكريمة قوله تعالى: وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا، والكلام فيه يطول كثيرا، فإن الله عز وجل لم يترك عباده هملا، بل أرسل لهم رسلا وأنزل عليهم كتبا، فأوضح لهم بذلك المحجة وأقام على عباده الحجة، وهو سبحانه يحب الإعذار كما جاء في الحديث الصحيح: لا أحد أحب إليه العذر من الله، ومن أجل ذلك بعث المبشرين والمنذرين، وفي رواية: ومن أجل ذلك أنزل الكتاب وأرسل الرسل. وقد جاءت الآيات الكثيرة في هذا المعنى العظيم، كما قال تعالى: كان الناس أمة واحدة فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه، وما اختلف فيه إلا الذين أوتوه من بعد ما جاءتهم البينات بغيا بينهم، فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه، والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. وقال تعالى: إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده، وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان، وآتينا داود زبورا، ورسلا قد قصصناهم عليك من قبل، ورسلا لم نقصصهم عليك، وكلم الله موسى تكليما، رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل، وكان الله عزيزا حكيما. فهذه الآية من سورة النساء ساق الله فيها عددا من الرسل، عددا كثيرا من الرسل عليهم الصلاة والسلام، وأشار إلى غيرهم من الرسل الذين لم يسمهم ولم يذكر قصصهم، كما قال: ورسلا قد قصصناهم عليك من قبل ورسلا لم نقصصهم عليك، فدل على كثرة المرسلين، وذلك للإعذار والإنذار بشارة ونذارة، فليس من أمة خلت من الأمم إلا أرسل الله فيها نذيرا ينذرهم ويقيم عليهم الحجة، كما قال تعالى: وإن من أمة إلا خلا فيها نذير، حتى ختمت الرسالات برسالة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، فأرسله الله للناس كافة عربهم وعجمهم، بل حتى للثقلين الإنس والجن، كما قال تعالى: وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن فلما حضروه قالوا أنصتوا فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين، قالوا يا قومنا إنا سمعنا كتابا أنزل من بعد موسى مصدقا لما بين يديه يهدي إلى الحق وإلى طريق مستقيم، يا قومنا أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم، ومن لا يجب داعي الله فليس بمعجز في الأرض وليس له من دونه أولياء وأولئك في ضلال مبين. فبين الله جل في علاه أنه
بعد بعث نبيه صلى الله عليه وسلم بهذا الدين الذي ختم به الأديان وختم بالرسول صلى الله عليه وسلم المرسلين، كما قال تعالى: ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. فلن يقبل الله عز وجل من أحد دينا سواه، فقال تعالى: إن الدين عند الله الإسلام وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب. وقال تعالى: ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. وقال الرسول صلى الله عليه وسلم: والذي نفس محمد بيده لا يسمع بي أحد من هذه الأمة لا يهودي ولا نصراني ثم يموت ولم يؤمن بالذي أرسلت به إلا كان من أصحاب النار. رواه مسلم وغيره. وقد بشر النبي صلى الله عليه وسلم بانتشار هذا الدين وبلوغه ما بلغ الليل والنهار، فقد روى الإمام أحمد وغيره عن تميم الداري أن الرسول صلى الله عليه وسلم قال: ليبلغن هذا الأمر ما بلغ الليل والنهار ولا يترك الله بيت مدر ولا وبر إلا أدخله الله هذا الدين بعز عزيز أو بذل ذليل، عزا يعز الله به الإسلام، عزا يعز الله به الإسلام وأهله، وذلا يذل الله به الكفر وأهله. وكان تميم الداري رضي الله عنه يقول: عرفت ذلك في أهل بيتي، لقد أصاب من أسلم منهم الخير والشرف والعز، ولقد أصاب من كان منهم كافرا الذل والصغار والجزية. والمقصود أن الله أرسل رسلا كثيرين عند حاجة العباد لإيضاح المحجة وإقامة الحجة، بل إن الله وصف إرسال الرسل بالتتابع في قوله تعالى: ثم أرسلنا رسلنا تترى كلما جاء أمة رسولها كذبوه فأتبعنا بعضهم بعضا وجعلناهم أحاديث فبعدا لقوم لا يؤمنون. قال ابن عباس رضي الله عنهما: يعني يتبع بعضهم بعضا، في معنى تترى، قال يتبع بعضهم بعضا. ولما كانت هذه الآية من المحكم الثابت استدل بها العلماء على أن من لم تبلغه الدعوة من أصحاب الفترات أو من به صمم وبكم أو جنون أو من مات من أطفال الكفار أنه يقع الامتحان عليه في عرصات القيامة، فقيل إنهم يمتحنون بنار يأمرهم الله بدخولها، فمن دخلها كانت عليه بردا وسلاما، ومن لم يدخلها فقد عصى فهو من أهل النار. وهذا القول قال به جمهور العلماء، ونصر هذا القول الإمام الحافظ ابن كثير رحمه الله عند تفسير هذه الآية، وساق أدلة 10 في نصر هذا القول من الأحاديث والآثار، ثم قال: ومنهم من ذهب إلى أنهم يمتحنون يوم القيامة في العرصات، فمن أطاع دخل الجنة وانكشف علم الله فيهم بسابق السعادة، ومن عصى دخل النار وانكشف علم الله فيهم بسابق الشقاوة. وهذا القول يجمع بين الأدلة كلها، وقد صرحت به الأحاديث المتقدمة 10 التي تركنا سردها اختصارا، وقد صرحت به الأحاديث المتقدمة المتعاضدة الشاهد بعضها لبعض. ونصر هذا القول أيضا شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله وتلميذه ابن القيم رحمهم الله، فقال شيخ الإسلام ابن تيمية: من لم تقم عليه الحجة في الدنيا بالرسالة كالأطفال، يعني أطفال المشركين والمجانين وأهل الفترات،
فهؤلاء فيهم أقوال أظهرها ما جاءت به الآثار أنهم يمتحنون يوم القيامة فيبعث الله إليهم من يأمرهم بطاعته، فإن أطاعوه استحقوا الثواب وإن عصوه استحقوا العذاب. وقال الإمام ابن القيم رحمه الله بعد حكايته للأقوال في أطفال المشركين وأدلتها: المذهب الثامن أنهم يمتحنون في عرصات القيامة ويرسل إليهم هناك رسول، وإلى كل من لم تبلغه الدعوة، فمن أطاع الرسول دخل الجنة ومن عصاه أدخله النار، وعلى هذا يكون بعضهم في الجنة وبعضهم في النار. وبهذا يأتلف شمل الأدلة كلها وتتوافق الأحاديث. ثم ساق أدلة هذا القول وقال بعد ذلك: فهذه الأحاديث يشد بعضها بعضا وتشهد لها أصول الشرع وقواعده، والقول بمضمونها هو مذهب السلف والسنة نقله عنهم الأشعري رحمه الله. ورجح العلامة الشنقيطي رحمه الله عند تفسير هذه الآية هذا القول، وقال: إن الجمع بين الأدلة واجب متى ما أمكن بلا خلاف، لأن إعمال الدليلين أولى من إلغاء أحدهما، ولا وجه للجمع بين الأدلة إلا بالقول بالعذر والامتحان. وهذا القول الذي نصره هؤلاء الكوكب من العلماء رحمهم الله أظهر أدلتهم هذه الآية التي نحن بصددها في آخرها: وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. وكذلك ما يشبهها من الآيات كقوله تعالى: كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير. وقوله تعالى: وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها وقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء يومكم هذا قالوا بلى ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين قيل ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين. وقوله تعالى: والذين كفروا لهم نار جهنم لا يقضى عليهم فيموتوا ولا يخفف عنهم من عذابها كذلك نجزي كل كفور وهم يصطرخون فيها ربنا أخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير. ما الشاهد فيها؟ الشاهد فيها أبو عبد المجيد نايم. وجاءكم النذير. أحسنت يا أبو ثامر، أنت المنتبه. وجاءكم النذير، هذا هو الشاهد في الآية. وكذلك ما جاء من الآثار التي صرحت بأن من لم تبلغه الدعوة من أهل الفترة ومن في حكمهم كأطفال المشركين يمتحنون يوم القيامة. فعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: إذا كان يوم القيامة جمع الله أهل الفترة والمعتوه والأصم والأبكم والشيوخ الذين لم يدركوا الإسلام ثم أرسل لهم رسولا أن يدخلوا النار فيقولون كيف ولم يأتنا رسل؟ قال: وأيم الله لو دخلوها لكانت بردا وسلاما عليهم. ثم يرسل لهم رسولا فيطيعه من كان يريد أن يطيعه. ثم قال أبو هريرة: اقرأوا إن شئتم قول الله تعالى: وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله: وهذا التفصيل أي القول بالامتحان يذهب الخصومات التي كره الخوض فيه لأجلها من كرهه، فإن من قطع لهم بالنار كلهم جاءت نصوص تدفع قوله في من قال من أهل النار
فيهم من قال من أهل الجنة، وفيهم من قال بأنهم يمتحنون، وهو القول الذي يرجحه أهل العلم وجمهور أهل العلم من السلف والخلف. فإن من قطع لهم بالنار كلهم جاءت نصوص تدفع قوله، ومن قطع لهم بالجنة كلهم جاءت نصوص تدفع قوله، فيبقى القول بأنهم يمتحنون. وقال سماحة الشيخ عبد العزيز بن باز رحمه الله تعالى: إذا مات غير المكلف بين والدين كافرين فحكمه حكمهما في أحكام الدنيا. ايش معنى حكمهما في أحكام الدنيا؟ يعني أنه لا يغسل ولا يصلى عليه ولا يدفن في مقابر المسلمين. أما في الآخرة فأمره إلى الله سبحانه وتعالى. وقد صح عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه سئل عن أولاد المشركين قال: الله أعلم بما كانوا عاملين. هذا الحديث في الصحيحين، قال: الله أعلم بما كانوا عاملين. وقد ذهب بعض هذا الكلام لسماحة الشيخ عبد العزيز بن باز رحمه الله، قال: وقد ذهب بعض أهل العلم أن علم الله سبحانه وتعالى يظهر فيهم يوم القيامة، وأنهم يمتحنون كما يمتحن أهل الفترة ونحوهم، فإن أجابوا إلى ما يطلب منهم دخلوا الجنة، وإن عصوا دخلوا النار. وقد صحت الأحاديث عن النبي صلى الله عليه وسلم في امتحان أهل الفترة، وهم الذين لم تبلغهم دعوة الرسل، ومن كان في حكمهم كأطفال المشركين، لقول الله عز وجل: وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. وهذا القول هو أصح الأقوال في أهل الفترة. لا زال الكلام للشيخ عبد العزيز بن باز رحمه الله، يقول: وهذا القول هو أصح الأقوال في أهل الفترة ونحوهم ممن لم تبلغهم الدعوة الإلهية، وهو اختيار شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله وتلميذه العلامة ابن القيم وجماعة من السلف والخلف رحمة الله عليهم أجمعين. انتهى هذا الكلام من فتاوى الشيخ عبد العزيز بن باز الجزء الثالث صفحة 163. وقال أيضا رحمه الله: فالخلاصة أن من لم تبلغه الدعوة كالذين في أطراف الدنيا أو في أوقات الفترات، أو كان بلغته وهو مجنون ذاهب العقل أو هارم لا يعقل، فهؤلاء وأشباههم مثل أولاد المشركين الذين ماتوا وهم صغار، فإن أولاد المشركين الذين لم يبلغوا الحلم كلهم أمرهم إلى الله تعالى، فالله يعلم بما كانوا عاملين، كما أجاب بذلك النبي صلى الله عليه وسلم من سأله عنهم. ويظهر علمه سبحانه وتعالى فيهم يوم القيامة بالامتحان، فمن نجح منهم دخل الجنة، ومن لم ينجح دخل النار، ولا حول ولا قوة إلا بالله. انتهى كلامه رحمه الله. وقال علامة الشيخ محمد بن عثيمين رحمه الله: الصحيح أن أهل الفترة قسمان: القسم الأول من قامت عليه الحجة وعرف الحق لكنه اتبع ما وجد عليه آباءه، وهذا لا عذر له فيكون من أهل النار. القسم الثاني من لم تقم عليه الحجة فإن أمره إلى الله عز وجل ولا نعلم عن مصيره، وهذا ما لم ينص الشارع عليه. أما من ثبت أنه في النار بمقتضى دليل صريح فإنه من أهل النار. وقال العلامة الشيخ عبد الرحمن بن سعدي رحمه الله عند تفسير هذه الآية: الله أعدل العادلين، لا يعذب أحدا حتى تقوم عليه الحجة بالرسالة، ثم يعاند الحجة. وأما من انقاد للحجة أو من لم تبلغه حجة الله تعالى فإن الله تعالى لا يعذبه. واستدل بهذه الآية يعني وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا على أن أهل الفترات وأطفال المشركين لا يعذبهم الله حتى يبعث إليهم رسولا، لأنه سبحانه وتعالى منزه عن الظلم.
هذا ما تيسر في الكلام عن هذه الآية التي تكلم فيها العلماء والمفسرون في شأن أن الله عز وجل لا يعذب أحدا حتى يبعث إليه رسولا، وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا، والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد. إياك.